غني عافاك غني. اش نغني لك اختي مالك؟ اش نغني لك؟ انا راه مغنيه عليا الوقت. واش انا مشيت الزين ديالي صايبت الدقيق وبغيت نعجن وقاديت وصايبت وحلقت، ملي جيت نحل الخميره لقيتها الخميره ديال الحلوة. واش نقج راسي؟ واش نتخنق؟ وجيت مقفضه وقفضت ليا البيجامه تا هي وكل شيء، وانا كتبت ليه levure chimique، levure chimique. جاب لي levure بحال انا عارفني كنصايب الحلاوة ونحط حدايا، وعمرني نهار اللي نصايب الحلوة يخرع عليا يقول لي جدك تصايبي الحلوة ضيعتي ليا الدقيق، انت ماشي حلاويه، انت كرمتيها، واش هادي غنلوحوها؟ وديما وحق صدر ربي لا كيتضارب معايا، وزعما عارفني انا ماشي انسانه حلاويه ما كنصايبش الحلوة. ومني كتبت لي الخميره باش نعجن عارفني كنعجن، جاب لي خميره الحلوة. واش هادي البنات اش غندير بها انا؟ يلا قولوا لي. يلاه انا وجدت هادشي كامل هذا، ما نوضش نمشي اختي نفيقوا من النعاس وندير راسي طيحوني ليه المسلمين. ها اختي ونعيشوا في الرعب هاد الليلة هادي. Thank you اختي فاطمة. Boulangère، my God. تبقاي تتبعي حليمة الفيلة تصدق لك الحلوة، وماني الزين ديالي على العذاب والعقاب انايا باش تصدق ليا الحلوة. لا يصدق الدين اصل بابا تواصل ما. واش انا نحرق يدي ونحرق صبعي ونبقى انا مبرقه عينيا في اليوتيوب ومبرقه هادي؟ Thank you اختي فاطمة باش انا نصايب الحلوة باش بني ادم تعجبو. لا يصايب ما انا بركة عليا نصايب على الخبز. اش بغيت الحلوة انايا؟ الله يدير البركة في الحلاويات، راهما كيبيعوها كلشي يتعاون مع كل شيء. ايوا اختي هدى، thank you الزين ديالي هدى، الله يكبر بيك. ديال الخبز هادي تي اش من ديال الخبز؟ راجل الزين ديالي يلا صاحبتي هادي chimique baker poudre baking powder en polvo كيمياء. لا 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 لا، هادي ماشي هادي ديال الحلوة. هادي فين هي الفرنسية؟ نقرا الفرنسية. Poudre à levure diphosphate sodium blé un sachet pour 500 grammes de farine conservation à conserver à l'abri de la chaleur de l'humidité. ايوا صاحبتي ما قالوا حتى حاجة هنايا، ما قالوش زعما كاينه راه pour الخبز ولا pour الحلوة، ما قالوا والو، خلاونا متعلقين وصافي. هاي اختي هادي دايرين ليا فيها ال madeleine، وانا اكره شي حاجة سميتها ال madeleine كنكرهها. ما دايرين زعما كاينه واش fabrication pour le meilleur avant à consommer. هادي التاريخ ما عندي ما ندير بيه، الله يعطيكم العذاب. وكاتبين لي بالفرنسي داكشي اللي كاتبين نتوما، حنا في فرنسا كتبوا لينا بالفرنسي، محتاجين حنا كاع الصبالي وطفرنا حتى بالفرنسيه. الا حبيبي راه داكشي اللي واقع ليا، داكشي اللي واقع ليا راه بودر، راه بودر. ها باش عرفتها ديال الحلوة. انا راه ماشي حلاويه ملي كنفرق ما بين هادي بهادي، ولكن اختي راني ضاربين ليا المرطوب لدماغي على الحلويات ديال المغرب، راه ما كنعرفش نحلوي. ولا هادي اختي راه باينة. ها هي اختي اجي نقول لك، ياك هي كتخمر الحلوة، كتخمر الحلوة، كتخمر الحلوة، تتخمر الحلوة، ما غاديش تخمر ليا الخبز. هادي ما هذيك ما تخمرش الخبز. انا بعدا والله ما كنعرف نصايب الحلوة، ما عنديش مع، خصوصا ديك الحلوة ديال الدقيق. ناري مازال ديك الحلوة واحد النهار صايبت ليهم، خصني ندير الخميره ديال الدار تخمر ليا السربه الا درت فيها الماء السخون. اش فدوى؟ نعم اختي اكلات مصرية الزين ديالي، ازيك عامله ايه؟ تمام. ديري ال paquet كامل، وماشي على ال paquet كامل ما غاديش تخمر ليا الخبز. ولا البنات راه ماشي boulanger، هادي راه بودر، هادي راه رطبه، رطبه هادي راه رطبه يا البنات، هادي راه ديال الحلوة، راه ديال الحلوة يا عباد، يا العباد، راه ما فيهاش الحبيبات. هادي راه صاحبتي راه باينة كلاسيك، هما دايرينها ليا بالخط العريض كلاسيك ودايرين ليا فيها ال madeleine. انا وجهي وجه ال madeleine. عاوزه تعملي ايه؟ عاوزه اعمل خبز مغربي يا حبيبتي. وبعثت زوجي عشان يشتري لي خميره الخبز، جاب لي خميره حلويات. الله يخمر لي عقله ويخمره بالنعاس ويفوت عليه. ده ما ينفعش، ما ينفعش يا حبيبتي، ما ينفعش. ده انا عارفه، ده انا عارفه يا حبيبتي. الله يخمر عليه عقله، غدا يفوت عليه الحال وما يمشيش للخدمة باش ينقصوا ليه هاد العصب اللي دار فيا. وانا وجدت الدقيق واحتفظت بالفرينه. اعمل ايه وانا محتاجه الخبز، محتاجه الخبز، محتاجه اكل. يا سعدي ويا وعدي. سيري عند جارتك تعطيك الخميره. انا عندي جارتي وجارتي موحات تلقاي هي تلقاي عندها الخميره، هي كتشري الماكلة. جيراني اش كيديروا؟ كيديروا les pâtes. عمر كتلقاي عندهم الخميره والعطريه، كتلقاي عندهم باقا بميكتهم. اش ندق على جارتي راه تلقايها ماتت وقربوا يكفنوها ويدفنوها. ها ويلي على سيري عند جارتك، جارتي راه كفنوها ودفنوها قريبين غدا يديو لها الخبزة يفرقوها عليها. جيراني راه كينعسوا مع 8. الكلاب ما كتسمعيش الكلاب كينبحوا، الكلاب كينبحوا. انا عندي غادي نوريك، استناي نحل عليك الشريجم بلاتي باش ما ياكلنيش الناموس. بلاتي نوريك اختي جيراني، اش من جيران يقطعهم يقطعهم. ها صبري عليا انت دابا، صبري عليا، صبري عليا. الضو طفاوه. شحال الساعة عندكم؟ شحال الساعة عندكم؟ بيتزا راه خصها الخميره. ويلي استغفر الله العلي العظيم، استغفر. شحال الساعة دروكا في المغرب؟ يلاه 9:30. ايوا شوفوا لك اختي، حنا مدينة الزومبي، حتى حاجة ما كتبان. بغيت نشعل لك الضو، كتسمع السرار. راهي واحد الدار هنايا الواد، هنايا راهي عاوتاني واحد الدار فين كاينه كلشي ناس، كتسمعي شي حد والو، كاينه غير انا. دروكا يخرج شي حوته تخرج ليا من اللي تصرفقني. يلا تصبحوا على خير الحويتات، تصبحوا على خير خيان، تصبحوا على خير. ما نبرزطكم، ما نبرزطكم، ما نقلقكم. انا غنسد صافي باش ما يتقلقوش عليا اختي. انا غنسد الشريجه. انت اختي ها شتي قاعدك سريع عند الجاره. ها ويلي على جاره، اش من جاره هادي؟ اش من جاره؟ اش من جاره؟ واش من قهره؟ واش من كاع اللي ساكنين في فرنسا اكثرية في العروبيات. هذا هو حالنا، كلشي كينعس. نعم يا سماح، يا سحر، يا سحر، واصحاب البغريل والبطبوط راه خصها الخميره والله. ها ويلي يا البنات، واش اختي انا البغرير ما كنحملوش، كنكرهو. علاش كنكرهو؟ كاع الحاجة اللي فيها تماره كنكرهها. واش صاحبتي هذيك اللي فيها خاصها مقلب بوحدها، تشري ليها مقلب 45 اورو، ومني تسالي تمسحيها وتقاديها، هو كله متقب عليا. حنا كتنوضينا حبوبه وحده كنبغيو نشقوا الارض، نشقوها ونجبدوا داك النخاع الشوكي ديال الارض ونديرو فوق من حناكنا باش يلا تحيد لينا حبوبه. ونشد انا بغريره نبقى نتسنى فيها تتقب ليا على خاطرها وانا باركه حداها. وإلا ما صدقش حكا تبعوها العينين، حكا قوسوا عليا، حكا والواد راه هذه، حكا مطرا، حكا ماجرا، حكا كيفاش. ماني على حالتي نمشي انا نشري مقلب 45 اورو مسطيه ونبقى انا نتسنى في البغرير تا يتقب. يتقبوا. انا عزيز عليا كندير المسمن راه وعدي في الثلاجة، ندير البطيبيطات نحطو في الثلاجة، ندير الخبز. هاد المرة الخبز سالى ليا الخبز. ايوا اختي قال لك اللي ما قنع بخبزه يقنع بنصها. يلا تعفرت لكم على داك الخبز ديال داك الخبز ديال اللاطا، قلت لكم ما عنديش معاه. ديري مسمن معمر، غادي نديرو ان شاء الله، غادي نديرو في هذا ال week-end، ماشي ال week-end، غدا ان شاء الله غادي نخرج ان شاء الله بحول الله وبقدرته. غدا ان شاء الله خارجين نهار الخميس ان شاء الله، غادي نعجن مسمن تاع الرفيسه. درك انيا تهضر ماشي تاع الرفيسه، راه درت فيه القمح. او كنكره ال madeleine، كاع الحاجة اللي فيها تماره ما عنديش معاها، وشي حاجة ما كناكلهاش بالذات، ما كنصايبهاش. نسولك شحال من اسبوع ولدتي بنتك؟ حتى شكون باقي عاقل 8 سنين هادي تعقلت علاش عقلت حتى على الخميره واش كاينه في الدار ولا ما كايناش، تا وجدت الدقيق وما لقيتهاش. عاد باش نعقل لك على شحال من اسبوع ولدت فيه بنتي. المهم ولدتها وتفكيت، انا نبقى نحسب في السبوعه. استغفر الله العظيم. غنحسب انا في السبوعه مساليه. سعدات هذوك اللي كيبقاو. انا راه في السيمانة 17، على شحال ولدتي؟ انا في السيمانة 22، انت شحال باقي لك؟ شحال من سيمانه؟ يعني كتبقاو تحسبوا في الدقائق، مالكم؟ انا نهار اللي كنت باغا نولد بقيت ناكل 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 ناكل، شدني القبض وفيا الجوع، ونوضني الراجل كيقول لي يلاه السبيطار يلاه السبيطار. وبركت انا السنة كانت مطيبه من كل فن طرب مع كان رمضان. ايوا السنة دايرة لينا نعم سيدي المحمر، دايرة لينا الشلايض، دايرة لينا اختي الفريت، دايرة لينا خبز معمر، دايرة لينا مال الدوا طابة. وانا شدني واحد شويكه الوجع نعم سيدي، وقال لك نعم سيدي شدني شويكه الوجع، نوضي ما تنوضي يلا نديك الاستعجالات. قلت ليه استعجالات؟ نمشي انا نخلي هاد الماكلة والطبله المزوقه ومشي انا للاستعجالات؟ ما عندي ما يدار، مسخوط الوالدين. وفي الاخر الاستعجالات يبقاو شادينك شادينك شادينك، تتورمي، ما انت واكله ما انت شاربه ما انت اختي ناعسه ما انت. استغفر الله العظيم، والله ما مشيت تاكليت.